السلام عليكم. اليوم راح ندير لكم كعكه بذوق القهوة وال noix de coco، تجي بنينه بزاف، تجي رائعة. تابعي الفيديو للاخير، متاكدة اللي راح تعجبك. 4 حبات بيض، كاس الا ربع سكر عادي، فانيليا. خلطيه بال batteur حتى يبيض اللون تاعو ويتضاعف الحجم. كاس زيت بالتدريج مع الخلط. خلطيه حتى يولي الخليط كثيف. نزيدو كاس حليب. زيدي خلطي شوي وديري 3 ملعقة كبيرة noix de coco، 3 ملعقة كبيرة كاكاو يكون مغربل، من المستحسن يكون اللون تاعو فاتح ما يكونش داكن. نزيدو الفرينة بالتدريج مع 2 paquets خميره يكونوا مغربلين في زوج. زيدي خلطيهم بال batteur، تحبي تخلطي بال spatule خلطي شوي قبل هكا باه شغلي ال batteur تاعك باه ما طيرش عليك الفرينة. ملاحظة: الخميره الكيميائية تقدري ديري paquet كامل و paquet ناقص منه شوي، خلطيهم حتى يتجانس الخليط بهذا الشكل. الفرينة دات لي 2 كاس ونص، القوام تاعها يكون ثقيل. ديريها في moule فيه ورق زبدة او مدهون زيت وفرينه. درتها في moule 30 سنتيمتر على 40 سنتيمتر. انت حبيتيها تجيك خشينه ديريها في moule اصغر. ديريها في فرن 180 درجه كالعادة ساخن من قبل. وبعد حوالي ربع ساعة شوفيها بالموس، ديري فيها الموس شوفيها اذا طابت ولا ما طابتش، خاطر شي دقيقة ما تطلبش وقت بزاف. من جهة اخرى في طاوه ديري كاس ماء مع نص كاس سكر مش معمر مليح، اذا كنت تحبي الحلاوة ديريه معمر، وحطيهم على النار لما يغلي واحسبي لهم 3 دقائق الى 4 دقائق وطفي عليهم وخليها تبرد تماما. من بعد نزيدوا لها من ربع كاس الى نصف كاس قهوة على حسب مذاق القهوة اللي تحبيه انتي، وخليها على جهة. بعد ما تنضج الكعكه تاعنا خليوها تبرد شوية ونديروا فيها بعض الثقوب. نصبوا عليها الشربات والقهوة اللي كنا حضرناهم ونخليوها تتشرب. بعد ما تتشرب الشربات اللي درناها لها ندير لها كمية قليله فقط من المربى، حوالي ملعقة ونصف كبيرة الى ملعقتين فقط، ما نكثروش باه ما تجيش حلوة بزاف خاطر déjà فيها الشربات، ونمشيوها على كامل السطح. ونديروا لها على الوجه مزيج بين ال noix de coco العادي وال noix de coco المحمص. هاي الكعكه تاعنا واجدة، شوفوا كيفاه جات خفيفة باينة مشربه، جات بنينه بزاف، متاكدة اللي ما راكمش راح تندموا عليها. شهية طيبة.